السلام عليكم. الشراب هذا يمشي مع الكحة الجافة. التركيبة متاعها عبارة على أعشاب وعسل. يمشي أو نستخدمه فيه الكحة الجافة والعدوى الفيروسية والتهاب الحلق. يعني زي التقلبات الموسمية، زي الفترة اللي تو حاليا نحن نمر بها، اللي هي من الخريف للشتاء، فيعتبر كويس. طريقة استخدامها، أول حاجة بتستخدمها كغرغرة وبعدين تبلعه. يعني مثلا بتاخد منها 10 ملي. ال10 ملي ما تشربهاش طول، تغرغر بها قبل بعدين تشربها. فعشان يدير لك تعطيك تلطيف وترطيب للحلق، خاصة إذا كان في التهاب حلق. وبالتالي تشربها. فيعني يعتبر من الحاجات اللي ليها مفعول كويس، وخاصة في الفترة هذه وللناس اللي تعاني من الكحة الجافة.